يحمل طبعا. طبعا انتوا راح تسوون اسم مستعار، انا سويت هذا الاسم المحفوظ او اسماء محفوظة اللي هو صبرو. فطبعا ما ادري وش صار اسماء محفوظة ما اعرف ايش. فطبعا الحين راح تكتبون هنا، تروحون هنا في الاسم تحطون اي اسم مثلا راح تكتب لحظة راح نكتب بعد كذا تختاروا النمط يعني الشكل اللي يعجبكم. طبعا انا اخترت هذا، وهنا تقدرون تختارون الشكل اللي يجي مع هذا الشي ما اعرف اسمه بس هذا. اوكي راح اسوي اللي فوق. طبعا راح اسوي اللي مرة فوق هناك لا عجبني هذا. طبعا نروح هنا بعدين نسوي فاعلة ما عليكم هذا تطبيق يعني كل مرة يجي اعلان. فنسوي هنا يحفظ وبعدين ينسخ الحين انظر المحفوظة. طبعا نحن حافظين هنا اشياء. طبعا الحين النتيجة نروح نشوفها. نروح الحين مثلا لليوتيوب، وإذا تجون تغيرون اسم قناتكم راح تدخلون هنا على هذا القلم. بعد كذا تروحون للاسم تغيرون يعني نمسح هذا الاسم نمسحه، وهنا راح يطلع لكم الاسم. لحظة شوفوا اوكي راح نمسحه وهنا بالناقص. فهمتوا؟ الحين كذا صح؟ نسوي حساب ما ادري ايش في يعني اتوقع نعلق وكذا. فكذا راح يستوي